السلام عليكم البنات واحلى مشاهدين قناة ريتاج. نتمنى تكونوا كلكم بخير وفي احسن الاحوال. في هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش تنبتوا دريس بالجوهر المهرس بال doré وال rosé جنب السفيفه، طريقه سهلة البنات. غنبدا معكم من هنا من الاول التقويره ديال ال col. غندير جوج الوان، ال doré وال rosé. نتوما البنات من هنا على جنب السفيفه. البنات اللي شاف القناة ديالي اول مرة ما تنساش دعمني بال like والاشتراك. دائما غادي نبدا بالجوهر المهرس الصفر، غندير جوج وندير واحد rosé على حسب اللبسه اللي عندنا. نبدا البنات هكا، سهلة الطريقة. غنجي هنا حداه نيشان على السفيفه. غندير 3 ديال الحبات ديال الجوهر مهرس باش يجينا داك الضرس مقاد. 3 حبيبات، ندير وحده غوزيه. نتوما البنات درنا هنا 3، عاوتاني غنديرو 4 هنا ونديرو غوزيه. هانتوما البنات انا درت هنايا 4 ودرت واحد غوزي. دابا باش غنهبطو يجينا داك الضريس غادي نديرو 3 ونديرو واحد غوزي فحال هذا. غادي نهبطو بالعكس، بدينا هنايا بجوج غادي نهبطو هنايا بالعكس. هانتوما البنات هكا. عاوتاني نفس الطريقة غادي ندير هكا شي شوية دائما على سميتو على السفيفه، جنب السفيفه هكايا. غادي نهبط ب3، يعني جوج ديال ال doré وحده غوزيه. البنات اللي شاف القناة ديالي اول مرة ما تنساش يدعمني بال like والاشتراك. دائما تختاروا الفاتح ديال اللبسه البنات باش تتبان. هانتوما البنات هكا ونغرزوا البرا. دابا البنات من سالينا هاد الضريس هكايا غادي نديرو غير جوج ديال ال doré هنا حداه هكا، جوج غير ديال ال doré، ما نديروش ال rosé معاه، غنديرو غير جوج. غنزيد واحد اخر ده. البنات هذا راه ولا خرج à la mode هذا الشكل. عاد ديري بغيتي ديري الرشمه اللي تجي في الصدر ديال القفطان. شي مازال ان شاء الله نشاركو معكم. هانتوما تديروا جوج هكا. وغادي نبداو الضريس بحال هذا، غنبداو الضريس بحال هذا دائما البنات على جنب السفيفه هكا. غنمشيو على التقويرات ديال بلاتي، غنمشيو على التقويرات ديال الطوق هكايا. انا معكم هانتوما البنات، نمشيو على نفس الطريقة اللي مشينا عليها في الاول. نديرو هاد الجويجات تنديرو عاوتاني نفس الطريقة باش نديرو هذاك الدرس. دابا غنديرو 3، غنديرو 4 ديال الجوهر المهرس، ونديرو وحده غوزيه، ونفس الطريقة ونعاودو. شوفوا البنات، دعموني باللايك والاشتراك، وديما فضلا وليس امرا. هانتوما البنات هكا نكملوا هاد الضريس بحال هكايا. انا غادي نوريكم كيفاش هذيك الدورة غتكون. البنات التقويره تجي على هاد الشكل هكايا ديال الطوق، تمشيو الحساب اللي قلت لكم غتمشيو عليه. دائما الغوزي هو الاخر، تنديرو 2 3 4 عاوتاني تنقصو باش يجينا هاد الشكل ديال الضريس منبت. والدوره فحال هكا حتى النص ديال الطوق، حتى النص ديال الحزام. وعاد هنايا تجي الرشمه ديال اللي بغيتو، الرشمه ديروها بالتنبات ولا بغيتو ديروها بالتنبات والرباطي. وهنا تتهبطوا حتى نص الحزام. البنات الا كان عندكم الثوب مفصل وبغيت تخدموا هذا الموديل ديال الضريس، غادي تخليو العبار من هنا لهنايا ثوب مفصل، غادي تخليو 3 ولا 4 سنتيم. اما غادي ديروا الزواق المعلم او غادي ديروا الراندا. غتخليو العبار 3 ولا 4 سنتيم، ولا غادي ديروا الضريس ولا غادي الزهقه، على حساب اللي عندكم غادي ديروا. كان عندكم الصنعة غادي تخليو بحال هكا 4 ديال 4 سنتيم، وغادي ديروا الالوان اللي عندكم في الثوب. انا دابا عندي هاد الغوزي هكا، درت غير الغوزي فاتح باش يجي موالم ليه ويبان الغوزي وال doré على حساب الصقلي اللي عندي في اللبسه. وبغيتو البنات واحد الحاجة ديروها من غادي ديروا هذا الموديل كامل هكا هابط حتى النص ديال الحزام، النص ديال الحزام ديال القفطان تيجي هابط هذا الموديل هذا. عاد ممكن تزيدوا واحد الرشمه. البنات هنا فين غادي ديروا الطرز ولا التنبات، هنا نص طوق نيشان تيكون شاد على هاد الطريس هذا، الرشيمه غتكون شاده على هاد الطريس هذا، اما بالطرز والتنبات او بالتنبات بوحدو. غتخدموها ضروري الا كان عندكم قفطان بحال هكا غادي تخدموها بالصقلي والحرير باش تجي موالمه داك القفطان تيبان وتيجي عاطف النظرة وتطلع شي حاجة زوينة. مازال صع الله غادي نوريكم موديلات في هادشي ديال جنب السفيفه، تتكون ضروري تيكون هاد التنبات هكا غير صغير رقيق، عاد تتكون رشمه. هاد الموديل جديد مازال ان شاء الله غنشاركو معكم في شي قفطان ولا قنادر. البنات ما تنساوش تدعموني باللايك والاشتراك، والسلام عليكم الى فيديو جديد ان شاء الله.